نقف الآن قدام جثمانك الصادح، نقف الآن قدام بستانك الفارح، نتخيل كي لا نغيب عن الحفل، كي لا تغيب عن الحفل، كي لا تغيب البلاد بلا موعد، نتخيل كي لا تحيك سماء اللحى في سماء غربتنا غربة تتساءل، نتخيل كي نرتقي مثل ما نرتقي في سماء الملامح نحو ملامح آلهة تتطهر أو تدعي أنها تتطهر من نورها المتضاءل، توحي إلى وجهها المتشائل أن لا يبوح بما يدعي، نتخيل كي نرتقي مثل ما نرتقي في أعالي التراب، لا نصدق أن سماء اللحى تتفاءل، قد تدعي أنها تتفاءل حين تقارع رقراق أقمارنا الدامعة بتعاويذ أسيافها اللامعة، لا نصدق أن الأيادي التي والتي والتي تتلقف أسيافها في سماء البيان تؤلف بالأرض آية الحياة، لا نصدق أن أيادي الرحى تتسامح حين تدور أثقالها في مدار الرحى في طواف الرحى في صلاة الرحى، لا نصدق أن سماء اللحى تتفاءل أو تدعي أنها تتفاءل حين تقيم صلاة الطقوس بلا موعد، لا نصدق أن سماء اللحى تتفاءل أو تدعي حين تطلق في أفق الناس نيران رشاشها، حين تأذن للأمس أن يطفئ الشمس أو حين تنتحل الهمس في صرخات الدماء، نتخيل حتى نصدق أن السماء التي والتي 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 تدعي ترتقي دون ما راية، نتخيل حتى نصدق أن خيول الخيال تخاطب أطيافها تدعي مثل ما تدعي مثل ما يدعي العسكر العائد، نتخيل أن سماء تهيم على وجهها الهائم، تهيم السماء بلا راية وبلا أفق، نتخيل حتى نصدق حتى نعيد إلى دمعة الروح دمعتها، نتخيل أن المؤذن يفتتح البوح حين يؤذن ملء سماء الصوامع، أو نتخيل أن المؤذن يغمض أيامنا ويغمض أحلامنا لكي لا يرانا لكي لا يرانا نسوه البيان، نتخيل أن المؤذن حين يرنم ترنيمه المتشائم يرسم بوابة تتفتح في ليل أقفالنا، نتخيل أن المؤذن حين يرنم ترنيمه المترنم
قد يتوغل في ليل أقمارنا، وقد يتوغل في صمت أفكارنا، وقد يتوغل في مد أسحارنا. نتخيل حتى نصدق أن المؤذن يرفع ترنيمة تترنم ممعنة في ارتكاب أعالي السراب، وممعنة في اختلاق عباب يكبل لمعته الغسغسة. لا نصدق أن المؤذن يرفع ترنيمة تترنم ممعنة في اقتراف طقوس تصدقها الطلقات. نتخيل حتى نصدق. وكان لنا قبل أن يلتحي الأفق الملتحي، قبل أن يلتحي الليل، كان لنا في فيافي الفلل الآفي قمر حائر يتفكر. كان لنا في الضواحي ضواحي، وكان لنا في النواحي نواحي، وكان لنا في نواحي طفولتنا فرح فارح، وكان لنا وتر ناغم يتنغم منتهكا غنة الوثث. وكان لنا الله كان يصدق ترنيمنا لواله. نقف الآن قدام جثماننا الصادح، نقف الآن قدام بستاننا الفارح.